السلام عليكم يا اغلى متتبعين. هذا النهار ان شاء الله غنمشيو سيدي حرازم. ها هو بان دابا، بغيت غنشرح لكم ساعة داز الفيديو. هذاك اللي بان قبيلات هو داك هو التقاوس ديال الرصيف. ان شاء الله غنمشي سيدي حرازم، بغيت نشارك معكم هاد الجولة. تتعرفوا دابا راه فاس عرفتي كي داير بالصهد، راه ربي اللي تيعلم. الصهودات، وهاد العام جا الصهد مزيان، زعما الحرارة قوية بزاف. قلنا هاد العشية يبرد شوية الحال، نمشي انا والوليدات لسيدي حرازم. واخا راه سيدي حرازم حتى هو راه براسو سخون، ولكن قلنا نبدلو الحيوط حيط بحيط. هانتوما دابا حنا هذا هو الطريق ديال سيدي حرازم. هذيك الجهة اللي من اللي فين تيبان لكم الديور، هذيك هي المدينة ديال فاس القديمة، هي هذيك راه ما تيبانوا فيها الديور. هذيك هي مدينة فاس القديمة. عارفين كي تتكون من الداخل، حتى هي راه مدينة سياحية. سمحوا لي كنت نصور ساعة ما انتبهتش للصبعان ديالي. ها هما، ها نتوما كي تتشوفوا. عرفتي حتى شي نهار ان شاء الله ونمشي للمدينة ونصور لكم الاجواء ديال المدينة، تتكون المدينة زوينة. هذا ها هو حتى هو طريق فن ديال سيدي حرازم. تنوريكم الطريق كاملة. انا راح ماشي بنت فاس، ولكن مجوجه هنا في فاس وبحرا باش تنعرف انا البلايص. زعما ما تنعرفش البلايص كاملين، ولكن بغيت نشاركها معكم هاد البلايص اللي تنعرف. دابا غندوزو على باب فتوح هنا، الله يرحم جميع امه سيدنا محمد. هنا في هاد الجهة الاخرى كاين المقابر، وهاد البلاصة اللي من هنايا كاين باب فتوح، بلاصة سميتها باب فتوح هي هادي. هانتوما كي تتشوفوا تتكون عامرة هاد البلاصة هادي. حتى هي مدينة، حتى هي راها زوينة، حتى هي من الداخل تيكونوا فيها اللباسي والحوايج، التمار، داكشي السلعة كلشي ديال الكرو. ما تدخلي لداخل. هذا هو ال rond-point كبير، انت تدوري ملي تيدوزو تيكونوا الطاكسيات وتيكونوا الطوبيسات. عرفتي ملي تدخلي لداخل عتاني عالم اخر. فهاد باب فتوح داكشي زويون، تيتشرى داكشي ديال ال gros تيكون شوية رخيص وزوين. دابا حنا غنقبطوا الطريق طولع تاني. سمحوا لي على هاد التصوير حيت ما كنتش نصور ملي كانت يدي شوية تتفتح، ما صورتش مزيان. بقى طولة اخرى راه الجامع. يسمحوا لي على هذا الفيديو، ولكن انا قلت زعما ما نشارك معكم المشية ديالي ديال سيدي حرازم، ماشي مشكل لا شاركتها زعما معكم. راه واخا زعما بعض الخطرات راه تنتلف، ما تنعرفش البلايص بزاف، واللي تنعرفو هو اللي تنقولو لكم. وسمحوا لي على ديك الوراق اللي ديك الملفات اللي تيبانوا لكم، هذاك الملفات ديال الخدمة ديال مول الدار تيبقى حاطهم تما في الطوموبيل ما تيحيدهمش، حتى هما تصوروا معانا. ما بين فاس وسيدي حراجم شي 10 كيلومتر دغيا الواحد تيوصل. وثاني اجواء تتكون زوينة في سيدي حرازم، ما نقول لكمش، واخا الصهد واخا تتكون الدنيا عامرة، ولكن الاجواء تما تتكون زوينة، تتكون اجواء شعبية. عرفتي كي تيكون عامر اكثرية بال vacances، وكاينين الناس مساكن الله يشافيهم اللي تيكونوا مرض بالكلاوي، تيكونوا تما بزاف باش تيشربوا الماء. الله يحفظكم ويحفظ جميع امه سيدنا محمد اللي تيكونوا مساكن فيهم الحجر في الكلاوي، تيجلسوا مساكن بالسيمانه مع 10 ايام تما تيجلسوا تيشربوا في الماء تيطيح لهم هذاك الحجر. حنايا دابا قربنا، ها هو دابا هذا هو سيدي حرازم، هذا هو الدخلة ديالو. هذه الدخلة ديال سيدي حرازم. هادوك هما الدروج وين تتهبطي لسيدي حرازم. هذا اللي في اليمين حتى هو لوطيل، ها هو غيبان لكم لوطيل ديال سيدي حرازم. وغنهبطوا مع واحد الهبطه على اليمين تما فين تيكونوا الناس جالسين ومجمعين، تكون تما الدنيا زوينة وشعبيه. كاين الناس اللي تيجلسوا من الصباح حتى العشية جالسين تما، يجيبوا معاهم غداهم ولا يطيبوه تما. كاين اللي تيجي حتى العشية على حسب كل واحد وشنو تيبغي، ولكن تتكون تما اجواء زوينة. دابا حنا عاد وصلنا، غندخلوا لداخل وغنصور لكم الاجواء اللي تتكون لداخل. هذه هي الحامه ديال سيدي حرازم، راه هي في داك فين تيبان من البعيد تما في الناس فين تيعمروا الماء. الماء ديالو سخون، زعما اللي تيقد يشربو راه تيشربو. هنايا البلايص فين تيجلسوا الناس راه دايرين بحال البيوته تيكريوهم، كل واحد بغيتي البيوته تتكريهم، بغيتي هذا راه تيكونوا الحصاير في الارض. كاين اللي تيجيه الصهد ما تيبغيش يكري في البيوت، تيكري الحصاير في الارض. تيكونوا هنايا الحنايات لا بغيتي تحني، الالعاب للدراري الصغار، زعما تتكون اجواء زوينة. ها انت هما هنايا فين تيبيعوا القراعي والبيدويات للناس اللي تيبغيو يعمروا الماء ديال سيدي حرازم. وفي العشية عرفتي كي تتكون الدنيا، اللي تيبيع الحرشه، اللي تيبيع الملوي، الدنيا اجواء تتكون زوينة. اللي تيبغي يدير كاسكروت تما زعما كلشي رخيص وكلشي موجود، اللهم لك الحمد. انا كنت جالسة وما بانوا لي جوج بطات تبارك الله بسم الله وما شاء الله عليهم شحال كبار، حتى هما تيتساراو طالقينهم تبارك الله عليهم زوينين، حتى هما دايرين منظر في سيدي حرازم. الشكل ديالهم زوين. راه ما كاينينش هادو، كاينين عاوتاني حدا اخرين من الجهة الاخرى، ما بغاش نصورهم لكم حيت شوية بعاد والناس ما ممكنليش نبقى نقبط الناس. دايرين لهم كي بحال واحد بحال la piscine ديالهم فين تيدخلوا حتى هما مساكن تيتبردوا في هاد الصهد، حتى هما راه الصهد عليهم. راه زعما قلنا نمشيو لسيدي حرازم شوية، ساعة لقينا سيدي حرازم سخون حتى هو بحالو بحال فاس، نفس الحرارة. ايوا اللي جا فوقتو ما يتلام، اللهم لك الحمد. نتمنى يرق الاعجاب ديالكم هذا الفيديو، تبارطاجيو وديرنا les abonnés les likes، تشجعونا بهم ان شاء الله باش نزيدو شوية لقدام ويحوز الاعجاب ديالكم. هما دايرين هنايا تا حنا جلسنا دابا، كاين الالعاب حتى الدراري الصغار اللي عندهم وليدات صغار راه دايرين ليهم فين يلعبوا، ما كاين داكشي زويون، ما حتى الدراري الصغار يعجبهم الحال ما يجيهم لا قنط لا والو. هنايا فاش هما فين كيف تيبيعوا البيبوشه ولا تيبيعوا الحرشه، كلشي موجود. دابا ها حنايا دخلنا البلاصة فين تيبيعوا الحوايج، عرفتي عندهم حويجات وصنيدلات هاداكشي ديال l'artisanat، هاداكشي غزال ما نقولكمش عليه، وثمنه رخيص زعما ماشي غالي. هاد الصنيدلات وهادشي هي الفن، الثمن ديالهم زوين. هاد الحليوات ديال مولاي ادريس اللي جا الفاس ضروري يذوق الحلوة ديال مولاي ادريس. هانتوما دخلنا لهاد الحانوت، شوف شنو موجود فيه. فيه هاديك البيجامات صنيدلات وشريبلات زويونين زعما رخاص بزاف ماشي زعما غاليين، اي واحد في استطاعته يشريهم. انا تيعجبني سيدي حرازم هي باش نمشي نشوف فيها في هادشي ديال l'artisanat وهادشي البيجامات، وهادشي ديالهم تيكون زويون. او عندهم حتى النقره هنايا. بغيت نوريكم شي شريبلات فنين تيديروا ليهم 20 درهم. هادو الشريبلات هادو كلهم اللي تتشوفوا ها هو كاتب عليهم 20 درهم. رخا الله اللي ما بغاش يشري بيجامات، سمحوا لي شريبلات. حتى انا خديت لبنتي منهم الاشكال والانواع وتا الالوان اللي بغيتي، وكاين الصغير الكبير اللي ما بغاش يشري البنيات. كنتمنى تزوروا سيدي حرازم وتشوفوا هذا الشيء اللي قلت لكم عليه، راه زعما كان اثمنه زوينة ومناسبة. شفتوا الصنيدلات كي دايرين زويونين وخفاف وصيفيين للبنيات. هادو الدريرات ديال حياتي اللي ديال الحمام تا هما شكيلات زوينين عندهم، ماشي شكيلات عاديين، مزوقين وزويونين. هادشي ديال النحاس عندهم، هادشي ديال النحاس هو زويون، غير الديكورات واخا صغيورين زويونين. تا داك المهرزات المهراز شحال صغيور وزوين، شوفي الشكل ديالو والديكور ديالو تيشهي زويون. انا ما تنوريكم هذيك الدرر ديال حياتي اللي تيبيعوا، كاين اللي مزوقين، كاين اللي مطروزين، كاين اللي مكتوبين، كاين العادية اللي بغيتي. دابا حنا مشينا للجهة الاخرى ديال سيدي حرازم، حيت كاين جوج جوايه، كاين الجهة العادية اللي شفتوها شعبية، وكاين الجهة الاخرى. ها نتوما شوف طلعنا الفوق وصورنا لكم من الفوق شو كي داير المناظر. هنا تاني الجهة الاخرى فيها تاني حتى هي الحوانت ديال البيع، حتى هي فيها اشكالات اخرين، فيها الدرر ديال الشلوح، فيها بيجامات، فيها ديك طرابش، فيها الماكلة، فيها ديك بحال قلت لكم الحلوة ديال سيدي حرازم. حتى هي جهة اخرى حتى هي فيها الحويجات زويونين. هذه هي الهبطه، حيت هما راه واحد الجهة فيها الدروج بزاف، وفيها عاوتاني فين تيبيعوا الناس الحوايج، حتى هي تتكون واحد البلاصة حتى هي زويونه. انا بقدر المستطاع بغيت نوريكم كلشي اللي في سيدي حرازم، حاولت نوريكم كلشي. هذه الاجواء بالليل كي تتكون، يا سلام، واحد المنظر ما نقول لكمش، منظر زوين، الناس جالسين والطواوات شاعلين. نتمنى هذا الفيديو يرق الاعجاب ديالكم وتبارطاجيوه. وشكرا على المتابعة. الى فيديو لاحق ان شاء الله وبحول الله. شكرا.